اوضح للناس حاجة. لو انتوا بتقولوا لي مثلا اغنية الشريف ومفتكرين انا سفري للشريف وحفلاتي في نيجيريا خجلانه منها، تكونوا انتوا واهمين نفسكم، تكونوا بجد واهمين نفسكم. الشيء الثاني، اغنية الشريف دي انا اللي غنيتها، يعني ما غناها لي زول، انا اللي غنيتها، انا غنيتها ودافعت بها عن نفسي، دافعت بها عن نفسي. والكلام ده قلته مليون مرة، يعني عشان ما يعني الناس مفتكره انه حسن بيقولوا الشريف وما الشريف، يعني انا خجلانه من الحتة دي. بالعكس، انا ما خجلانه. شوفوا، انا اي شيء بغنيه، اي حاجة بعملها، ما قاعد اندم عليها، لانه بمزاجي براسي ده، اصلا ما في زول بيغصبني اعمل حاجة، عشان ما ترهقوا نفسكم ساكت. بعدين ما تبقوا قدام كده، انتوا شوفوا لكم حاجات جديدة، شوفوا لكم حاجة.